بالعراق العسكرية تسوي زلم. انت اذا كنت انسان ناجح وعندك طموح واراده، بس لي هسه كل شي ما محقق، فما عليك الا تطلع لاوروبا. واوروبا راح تقدر تصقل موهبتك وتعتمد على نفسك اكثر، وراح تسوي هواي اشياء. ابسط الامور انه انت راح تضطر تقعد هيك وقت الساعة 6 والدنيا ظلمة حتى تروح تشتغل، وراح تفتح بيت، وراح تعتمد على نفسك، وراح كل شي تسوي. اكثر الشغلات اللي احنا بالعراق نسويها انه نعتمد على اهلنا، لان انت توعى الدنيا اهلك موجودين، كل المسؤوليات اهلك يتحملوها. انت كشاب اذا طلعت على اوروبا راح تدير كل هذين الامور بوحدك، لان اذا ما سويت هيجي ما راح تعيش وما راح تقدر تكمل وتستمر وترجع. مختصر الكلام، اوروبا للانسان الناجح.